السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه مزيان؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحه مزيان؟ كلشي بخير؟ ايوا غبرت، فعلا غبرت، ولكن البنات اللي دار فين ما ان شاء الله من بعد وغادي نقول لكم. ما غاديش نقول لكم دابا حتى من بعد. شو كتشوفوا الكصوره كتجي حتى هي. هاي يا ميمي، قولي لهم سلام. سلام. فيها البسالات بزاف الخانزه، حبيبه ديالي، ميمي ديالي. فيها البسالات بزاف بزاف. خانزه كدير شي حركات، وحبيبي كدير شي حركات اللي كتدخل القلب. والله الا واحد الخانزه عندي انا يا امك عضيتيني. هي دابا صافي بغات غتلعب، غتعض وتقمش والدنيا هانيه. ايوا صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم البنات اليوم جيتكم بواحد الفيديو. شوفوا والله الا حركت وليت حمراء في وجهي، كنت كنشقى الصراحه. المهم باش ندير هادشي باش نكمل معكم الروتين. المهم البنات جيت اليوم نشارك معكم واحد الكوليه جاتني من واحد الاخت العزيزه. الصراحه فكرت فيا صراحه وفرحتني، وخصوصا دينا بغات طير بالفرحه لان كلشي ديالها. المهم البنات اليوم هي اللي كتشوفوها ها هي. فيلا تقريبا دخلت جبتها. والله الا عييت خليت الشغل كامل عيطوا عليا ومشيت جبتها. المهم هاد الاخت هذه من المانيا، كنقولها شكرا لك حبيبه ديالي بزاف، والله يشافيك ويشافي لك البنيه ديالك تانتي، وما يكون باس عندها ان شاء الله. وكنقول لك شكرا لك بزاف مره اخرى حيت فكرتي فيا. صراحه هذه ماشي اول مره، لان صراحه كسات ليا بناتي في العيد الصغير. فصراحه ما تشاورتش معها واش نقول ولا ما نقولش، وانما نط قلت نشارك معكم هذا الفيديو هذا. صراحه مسكينه في العيد الصغير كسات ليا البنات، ومن بعد قالت لي راه كاين اختي عندي شي حويجات، بما ان بنتك عندها 9 سنين وانا بنتي عندها 10 سنين، الا بغيتي نصيفطهم لك مستعملين. قلت لها ما كاين حتى شي اشكال اختي، غير صيفطي لي يعني حاجه ديال الدراري الصغار هكا، وخصوصا ديال الحوايج ديال برا كيكونوا يعني صحاح وزوينين صب ونورد. قلت لها ماشي مشكل اختي. قلت لها والله الا غير صيفطيهم، زعما الا غادي تصيفطيهم لي غير صيفطيهم، ما كاين حتى شي اشكاليه. مسكينه جاتها في شكل كنقول ايوا راه غنصيفط لها الحوايج مستعملين وهذا. قلت لها اختي غير صيفطي، والله الا الدنيا هانيه، لان حويجات الصغار حتى حنا راه كنعطيو للناس والناس كيعطيو يعني. لا داعي لي زعما الحرج ولا شي حاجه. راه الحويجات الصغار راكم عارفين كل عام كيخصك تكسي. المهم دينا طرقت المسمار ديالها، عندها دابا ما تلبس وحويجات الصيف وهذا، وغادي نشارك معكم. المهم البنات انا هنا راني حليت الكوليه. شنو فيها هنايا البنات؟ واحد المونطو غزال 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 غزال. هانتوما البنات نكحل شويه. هانتوما يعني غتلبس فيه العام الجاي. غزال غزال والله الا غزال. شفتو شي حاجه البنات واعره عندها هاد لاستيك هذا هنا. بصراحه عجبني بزاف، حتى هي عجبها الحال، بغات طير بالفرحه. المهم هذا المونطو هذا ديال الشتا. المهم صيفطات ليا انا هذا. هانتوما البنات سويك واعر العبادي. كنقول لك الحبيبه ديالي شكرا لك بزاف، والله شكرا حيت فكرتي فيا. صيفطات هاد سامسونج طال دينا فيها هكا البنات، فيها هاد العقيقات هادو باللعيبات ديالهم كيمكن لك تركبيهم يعني بداك السبيب ديالو. يعني صيفطات ليها بزاف هانتوما، يعني بزاف. راه ما تقاد، راه ما تعلق هنا وتعلق هنا. صيفطات هادي. المهم وهادي واكثر شيء بغات طير بالفرحه هو هاد الكساوي، هاد الكسوه هادي البيضاء. هما عندهم هما اختاروها من بين التلاميذ وهذا باش يديروا شي اغاني تما اناشيد دينيه وداكشي، وقالوا لهم تلبسوا الكسوه بيضاء، وهي ما عندهاش كسوه بيضاء، عندها واحد الكسوه في البيض منقطه بالكحل. ايوا صافي منين شافت هذه فرحات بغات طير بالفرحه. هاي شتو البنات والله الا غزالين غزالين، والله الا صراحه كما فرحتينا الله يفرحك اختي، والله ينزل عليك الشفاء يا ربي ويشافي لك بنيتك ان شاء الله. هانتوما البنات صراحه غزيوله عجباتني. المهم هذا السيف ليا، شفتو
المهم هذا هادي البنات، هادي صوفيطمه، عندها صوفيطمه من الداخل، شفتوها؟ هاي يعني دو بياس، يعني شفتوها هي كتبان لكم صوفيطمه، فهادي ديال الشبكه حتى هي. زعما الصراحه الحويجات واعرين. هنايا هاد الجيلي هذا، ما عرفتش كيبان لكم شي حاجه ولا كنصور بلاتي رجال. يعني الحويجات غزالين ونقيقين. صيفطات لي هاد لي بوط هذا، غير هو هذا فيه 37 وانا دينا كتلبس 31، غادي نخبيه ليها. وهاد السبرديله هادي حتى هي صراحه نقيقين وغزالين. هنا البنات هاد الشورت هذا الشورت تقدر تلبس مع داك الجيلي، داك الجيلي الزرق. شنو اخر؟ هاد التريكو البنات فيه دوك التقيبات ولا ما عرفتش هادشي، التقيبات شفتوا البنات ديال البرد هكايا. وهذا هاد الكابيتشو هذا يعني هادو ديال البرد، يعني من هنا العام الجاي ان شاء الله البرد راه غادي غيجيو معنا. هنا هاد البالطوفه هادي هادي البنات الصايه حتى هي ديال الجيم. شفتوا شحال زوينين؟ انا كنصور لك وكنوريكم هي كدير عاجبها الحال. وهنا البنات هاد البينوار بالحزام. اختي هاد السبرديله هادي هما البنات. هنايا الحلوه، شكرا لك الزين ديالي بزاف بزاف. وهنايا القهيوه، راني كنموت على القهوه. هنايا القهوه فيها نص كيلو، نتوما كنموت على القهوه. غير غنسالي هادشي ديال الحوت وندير واحد الكاس. هذا جيلي اخر. هنايا البنات السروال ديال الجين، داكشي ديال التقاطع، هي كتموت على التقاطع. المهم هنايا التقشرات نتوما البنات بالوريضه. المهم هادو غادي نديرو ليهم هكا حتى البرد ان شاء الله. وهانتوما البنات على الكسيوات، ويا الكسيوات هانتوما يا اختي، ها هانتوما شي حاجه ديال الصيف، تبرعات دينا هاد الصيف سبحان الله. هانتوما التقشرات حتى هادو والله ما كنا عوالين. والصراحه انا دينا كنت غنفكر فيها صراحه، عندها خاصينها حويجات هكايا للصيف، غنفكر فيها. هانتوما هادو ديال خصوصا هي كيعجبها هادشي. ايوا خلاص كملات الباهيه. هانتوما البنات ديال الباندا هادي والبوندوات، 3 البوندوات. وهنايا البنات هاد السروال حتى هو غزال. هانتوما الصراحه اللبيسات ديال برا ماشي بحال ديال هنا، شي حاجه زوينه. هانتوما الجيلي وها الكسيوه اخرى. هانتوما يا اختي، هانتوما غزاله تبارك الله، شفتوها زوينه. راه ما تلبسي، راه ما تلبسي. هادي وقيله حتى هادي كسيوه بحال شكل كسيوه. هانتوما عندها الخيط في الوسط. ايوا هاد الشورت هذا يعني يقدر يتلبس مع دوك اللي يجي لي واحد فيهم، يعني داك الكحل مع شي بودي كيجيو زوينين. هانتوما صراحه حويجات نقيين غزالين. شوفوا البنات هذا شحال زوين، غير حتى هذا مازال كبير عليها، يعني واحد العام بحال هكاك عاد تلبسو. شفتوا
حتى العام الجاي ان شاء الله بحول الله. هذا صاك طربطو كده هكا. هذا ليا وهذا ما عرفت هذا واش عنده خو ولا لا. شفتوا التريكو هذا. المهم خصني انا دابا حتى نشوف ونعاود عاد نشوف شكون اللي خو هذا وشكون اللي يجي مع هذا وشكون. دابا غير كنوريكم. ها نتوما يا اختي هذا الشورط هذا هاد البودي. ايوا يا اختي هاد التريكو هذا ديال النمر هذا مازال واحد عام ولا عامين يعني غادي يجي معاه. نتوما هاد الكولون هذا شحال زوين وبارد. وهاد الكابيتشو حتى هو يعني كما قلت لكم هادو ما عرفتش واش كاين خوتهم ولا لا. حتى نشوفوا واش عندهم السراول ديالهم. شفتوا هذا البنات حتى هذا مونطو. يا اختي الناس زوين هاك. وهاد السروال حتى هو ديال الجين. هاد اللعيبه هادي في الجن. ماشي لا البنات عرفت شي العاب هنايا. شوفوا اختي يا اختي يا اختي يا اختي هاد الشي تاني واعر. شوفوا صراحه زوينه كاين ماشي لبسه شي سروال ولا صايا مزال. هذا السروال ديال القطيفه دولاستيك في الرجلين. ها نتوما هاد الجاكيطه اخرى بحال هذيك غير هذيك فيها داك الموزون وهذه فيها سامبل. الفيديو وصل 13 دقيقه. هنايا البنات هاد اللعيبه هذا الصالوطات هذا شحال زوين. غنحاول نسالي لكم. شوفوا البنات شوفوا هذه ديال الشينوا وبنتي نيت عينيها شينوي اللي شافها كيقول لها شينويه. ايوا صافي وكملات بهاد اللبسه هذه كملات. ها نتوما شفتوها هي شينويه والبسه شينويه. نتوما البنات هاد الشورط هذا لا البنات هاد الصاك هذا عليها. هاد التريكو بان ليا كبير قيله ديالي هذا يا اختي. صافي هذا قدي هذا هذا قدي. المهم واحد الصدري شفتوا البنات على اللعيبه هنايا حتى هذه باقه كبيره عليها. ايوا وهذا خلاص. ايوا يا اختي شوفوا على التريكو شحال غزال. شفتوا هذه اختي هذه حتى هذا شفتوا وريحه فيهم غزاله ريحه. وهذا شورت. ها
هانتوما البنات شفتوا على جيليات شحال زوينين. شنو هو هذا؟ ماشي زيف هذا، قال هذا اللي كيديروا لنا بزاف ياك هو لا هو. ايوا يا اختي وهذا الصاك هذا، وهذا يا البنات ليا يعني حتى كيعمر عاد كيبين الشكل ديالو دابا ما عامرش. المهم هانتوما هادشي ديال الصيف صراحه بارده. اش كتبرقمي؟ هذا حتى هو مازال كبير عليها. المهم تبارك الله صيفطات لي بزاف. شوفوا مازال في الصاك. المهم هذا ديال الصلوبيط، هذا ديال النعاس، هذا مازال حتى هو كبير. هادي اللعبه يا البنات. وهذا كولون هانتوما البنات شوف شحال زوينه. هادي واقيلا ديال هادي حقاش فيها هاد التويشيات هادو، فيها هاد اللعيبه هادي سميتو كاينه حتى هنايا شفتو غير سكتي. هانتو كتحاول تقول لكم وهو كتهضر بشويه. شوفوا البنات على قميجه شحال واعره زوين، صيفيه بارده حتى هي. وهاك سيوا اخرى بيضه ثاني. انت يا اختي لا غبات خاصينا غير العراسات. هانتو شفتوا هذاك سيوا، هادي راه ديالها الجيليه ديالها. ثم فيهم هاد اللعيبات هادو في الجنب. عرفتوا ولا يا اختي خصنا غير العرس، ما لا غبات عطاهم الله. هادي صوفيطمه. شنو هذا؟ هذا وقيلا كيدار في العنقه البنات في البرد، كيدار في العنق. وهذا التريكو فيه عنده صدافي من القدام ديال البرد حتى هو. هادي البنات كيطما يقدر تكون اختها هنايا، الله اعلم، يقدر تكون اختها. وحده من هذوك اللي دوز دوك الكابيتشي تقدر تكون اختها. ايوا يا اختي الشورت. ايوا يا الكساوي. صراحه هاد الحويجات ديال الدراري الصغار كيحمقوا. شوفوا شفتوا على كسيوه والله الا كيحمقوا الحويجات الدراري الصغار. هانتوما كسيوه اخرى. شوفي فين وصلت. شوف هذا الشورت حتى هو. هانتوما هادي ديال الصيف حتى هي قميجه. ايوا هذا الطريبيش ديال البرد تجي وقتو. هادو التقشرات اللي كيكونوا مغلفين من التحت. هانتوما شوفوا على التريكوات شحال عجبوني. هاد التريكوات هادو اللي كيكونوا عندهم هكا صدافي من القدام كيكونوا واعرين. وهذا سخيخ ورطب. هانتوما جيلي اخر. عكسي واخرى بحال هادي اللي عندها وهي منقطه حتى هي بحال هكايا. وعندها هاد النص هذا زرق، لا زرق منقط بالبيض، ماشي زرق داك بحال هاد اللون هذا، والفوق بيض ومنقط بداك الزرق، ماشي الزرق بلو مارين. هانتوما البنات شفتوا على كسيوه شحال غزاله.
حتى هذا بودي هانتوما فيه زعما داك النص بحال الا بودي نص وبودي من التحت. هذا السروال ديال الجين خلاصادو ديال لابيسين مع هذاك ديالهم عرفتوا. هذا طريبيش وفيه هذه ديال العنق في الوقت ديال البرد. ايوا يا اختي على الصايه شحال غزاله، شوفوا ها بالسميطه ديالها شفتوا. والله الا حويجات فني. هانت حتى ديال بنات صوفي طبا. هذا بودي هذا شفتوا شحال زوين السريويل هذا. هاد اللعيبه هادي عند الركبه. ايوا هذا الكوستيم صافي. هادشي اللي كاين صافي. وخو هاد لي بوط هذا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. وهذا اللعيبه تاع البنات كيديروا ليها بحال هكا. هاتو جيت بحال الشعيبيه. انت يا اختي ها تقولوا زعما حنا ما نلبسوش. جيت بحال الشعيبيه. ايوا المهم البنات هادشي اللي كاين الصراحه 21 دقيقه هادي. وهذا الفيديو هذا غادي نحطو لكم بوحدو لانه طويل، ومن بعد غادي نحط لكم داك الروتين اللي درتو هذا. المهم اختي كنقول لك شكرا لك بزاف بزاف والله يحفظك. وكما فرحتي ليا بنتي الله يفرحك والله يشافيك انت وبنتك. ومره اخرى شكرا بزاف حيت فكرتي فيا في العيد وفكرتي فيا دابا. شكرا لك بزاف يعني هنيتيني من واحد الجهه. الحوايج زويونين كسيوات غزال هادشي صراحه. شكرا لك حبيبه ديالي بزاف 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 بزاف. والهلا يخطيكم عليا كاملين. شفتوا اليوتيوب فين عرفنا مع ناس مزيانين والناس اللي كيفكروا فيا. شكرا لكم بزاف. وشكرا على الناس اللي كياخذوا النمره ديالي ما كيكونوا لا مراد لا والو. كياخذوا الرقم ديالي وكيعيطوا عليه وكيقولوا مرحبا بك عندنا اجي عندنا مرحبا بك. وهذا كنقول لهم شكرا لكم بزاف صراحه. من هذا اليوتيوب هذا نتوما اللي ربحت بكل معنى يعني نتوما اللي ربحت. وشكرا لكم بزاف الغزالات. عليكم.